بيد ما تكمل مع la patiente تاعها. هاي هاي، حبيت لكم ال cabinet تاعها. ايه، مدام دارت coin تاع كافي. كي كنت congé maternité قعدت la dernière capsule تاعنا هادية. Voilà، عندنا لهنا le salon، هاي la réception. À chaque fois نحب ندي لها une plante وما تخلينيش، mais بربي غير هذيك اللي راكم حتشوفوها هاد الايامات في الصالون عجبتني. شوفي c'est girly. وهنايا la salle تاع ال blanchiment dentaire، وهنا وين ما فدير لكم les vidéos، تحط لكم تيك توك هنايا مدام. وهذا شرينا زوج انا وياها، تشفاي شاشا ليو دونا ليو. Voilà، وهذه هي.